بسم الله الرحمن الرحيم. قال الإمام زين الدين عمر بن مظفر الشهير بابن الوردي رحمه الله: اعتزل ذكر الأغاني والغزل، وقل الفصل وجانب من هزل، ودع الذكر لأيام الصبا، فلأيام الصبا نجم أفل. إن أحلى عيشة قضيتها، ذهبت لذاتها والإثم حل. وترك الغادة لا تحفل بها، تمسي في عز الرفيع وتجل. وافتكر في منتهى حسن الذي أنت تهواه، تجد أمرا جلل. واهجر الخمرة إن كنت فتى، كيف يسعى في جنون من عقل. واتق الله فتقوى الله ما جاورت قلب امرئ إلا وصل. ليس من يقطع طرقا بطلا، إنما من يتق الله البطل. صدق الشرع ولا تركن إلى رجل يرصد في الليل زحل. حارت الأفكار في حكمة من قد هدانا سبلنا عز وجل. كتب الموت على الخلق فكم فل من جيش وأفنى من دول. أين نمرود وكنعان ومن ملك الأرض وولى وعزل. أين عاد أين فرعون ومن رفع الأهرام من يسمع يخل. أين من سادوا وشادوا وبنوا، هلك الكل ولم تغن القلل. أين أرباب الحجى أهل النهى، أين أهل العلم والقوم الأول. سيعيد الله كلا منهم، وسيجزي فاعلا ما قد فعل. أي بني اسمع وصايا جمعت حكما خصت بها خير الملل. اطلب العلم ولا تكسل، فما أبعد الخير على أهل الكسل. واحتفل للفقه في الدين ولا تشتغل عنه بمال وخول. واهجر النوم وحصله، فمن يعرف المطلوب يحقر ما بذل. لا تقل قد ذهبت أربابه، كل من سار على الدرب وصل. في ازدياد العلم رغام العدا، وجمال العلم إصلاح العمل. جمل المنطق بالنحو، فمن يحرم الإعراب بالنطق اختبل. انظم الشعر ولازم مذهبي في اضطراب.